Bonjour chers élèves. Donc اليوم غادي نكملوا لا سين 8 ديال اونتيغون بعد ما شفنا لو كور درنا لاناليز ديال لا سين 7. دونك غادي نشوفوا دابا لا سين 8 اللي هي فيها ديالوج ما بين اونتيغون اي لي 3 غارد. الحوار ما بين يعني الفاس اللي كانت ولا نقولوا الديالوج ما بين اونتيغون اي لي 3 غارد. دونك غادي نشوفوا لي كيسيون و لي ريبونس كما كنقول ديما، حتى بالنسبه اللي ما قراش هاد لاسين هادي غير يتبع في لي كيسيون والاجوبه غادي يفهم لاسين مزيان، يعني الاحداث اللي فيها ولا ايش كتهضر. مي قبل ما نبدا لي كيسيون، يعني قبل ما نبدا الاسئله والاجوبه غادي نشوف واحد البتي ريزومي يعني على لاسين كامله، شنو هو الموضوع فيها يعني السوجي ديالها. يا بخي غادي نشوفوا داكشي نتعمقوا فيه مزيان بكل سؤال وجواب، يعني من خلال السؤال والجواب كتفهم مزيان اكثر. دونك هنا اونتيغون a été arrêté par les gardes شدوها les gardes en train de recouvrir le cadavre كتغطي الكادافر ديال son frère بولينيس. كتعاود يعني ريكوفغير، يعني كانت في الاول اكتشفات، هنايا كوفر يعني كتعاود كوفر يعني كتغطي le cadavre de son frère Polynice. Les gardes refusent de croire que c'est Antigone la fille d'Oedipe، ولكن هما ما رفضوا انهم يتيقوا ان ملي كتبقى كتقول لهم انا راه لا في d'Oedipe ما تيقوهاش وبقاو كيستهزئوا بها. دونك هنا ندخلوا نشوفوا مزيان les questions et les réponses. Alors on commence. Qu'est-il arrivé à Antigone؟ يعني qu'est-ce qu'il arrive à Antigone؟ فهاد لا سين هادي شنو طرا لأنتيغون. Donc Antigone a été arrêtée en train d'enterrer le cadavre de son frère. يعني شدوها وهي متلبسة كتحاول تدفن لو كادافر يعني الجثة ديال بولينيس، يعني سون فخير الاخ ديالها بولينيس. شدوها لي غارد يعني اونتيري اون تران يعني هي جالسة كتحفر. à quelle heure a-t-elle été arrêtée؟ دونك في الوقت يعني à quelle heure يعني شنو هي الساعة، الوقت اللي تشدات فيه، يعني arrêtée اللي توقفات يعني شدوها. elle a été arrêtée à midi يعني هي كانت en plein jour. في المحاولة الأولى كانت مع 4 الصباح كانت في الليل، دابا en plein jour يعني à midi. par qui يعني من طرف شكون اللي شد أنتيغون يعني لقاها متلبسة par les gardes يعني أنتيغون a été arrêtée par les gardes من طرف les gardes. Pourquoi Antigone se débattait lorsqu'elle a été arrêtée par les gardes؟ علاش أنتيغون se débattait يعني بقات ديبا، جايه من ديبا مناقشات يعني كتهضر بزاف يعني ماشي بقات ساكته. lorsqu'elle a été arrêtée par les gardes ملي تشدات من طرف les gardes. donc pourquoi يعني la cause. donc elle montre son courage devant les gardes، كانت كتبين الشجاعه ديالها قدام لي غارد. داكشي علاش ما كانش هي كالم ولكن il débat. donc le verbe débattre. l'autre question à partir du texte pourquoi Antigone dit qu'elle est la fille d'Oedipe؟ علاش قالت ليهم هي بنت أوديب la fille d'Oedipe؟ pour démontrer qu'il appartient à un rang noble d'un roi. دونك هي قالت لهم بنت أوديب باش كتبين انها كتنتمي لان واحد الطبقه ديال النبلاء، يعني حتى هي من العائله ديال لو روا. comment les gardes traitent-ils Antigone؟ كيفاش لي غارد تريت يعني تريتي كيفاش عاملوا أنتيغون في اللحظه اللي شدوها، كيفاش عاملوها. les gardes traitent mal Antigone عملوها خايب مني مال. ils se moquent d'elle كيستهزئوا بها. la méprise كيحتقروها. et ne font aucune attention à ce qu'elle dit ou ce qu'elle ressent يعني ما اهتموش ما خدوا حتى بعين الاعتبار داكشي اللي قالته ولا اللي كتحس به، يعني ما تسوقوش ليها. relevé du texte يعني من هاد لا سين 8 يعني لا سين ديال les gardes Antigone. relevé du texte les expressions العبارات qui montrent la fierté اللي كتبين لنا الفخر et l'orgueil والتكبر ديال Antigone. dis-leur de me lâcher يعني قالت ليه قول لهم يرخيني، قول لي يرخيني، يعني ما كانش راضيه بهم ما بغاش يشدوا زعما يشدوها. leur sale main قالت يديهم مسخه. je suis la fille d'Oedipe يعني انا بنت أوديب يعني متكبره انايا زعما انت
يعني هو غير garde يعني ما مهتمش بيهم. je veux bien mourir mais pas qu'il me touche ولكن ما يقيسونيش. دونك هي كانت كتبين في هاد لي زيكسبرسيون التكبر. après l'arrestation يعني التوقف يعني شدوها. après l'arrestation d'Antigone à quoi pensent les 3 gardes؟ فاش كانوا كيفكروا داك les 3 gardes ملي تشدات Antigone؟ donc ils pensent à réaliser leur projet après la récompense espérée يعني كيتمناو واحد لا ريكومبونس زعما انهم يشدوها. لو روا غادي يعطيهم واحد لا ريكومبونس يعني مكافاه غادي يكافئهم. دونك كانوا كيفكروا غير يعني في المكافاه اللي كانوا كيشدوها ما كانوش كيفكروا فيها ما كانوش مهتمين بها. et il ne pense qu'à boire et à manger. il applique les ordres à la lettre. c'est-à-dire دونك هما كانوا مهتمين غير شنو ياكلوا شنو يشربوا ملي يشدوا المكافاه شنو غادي يمشيو يديروا وهما ما كانوش مسوقين ليها يعني ما اهتموش انها قالت لهم لا في دوديب. كانوا كيطبقوا لي زوردغ الاوامر على لي تخيني بالحرف. que pensez-vous de leur comportement؟ شنو يعني شنو بان ليكم اش كتظنوا في الكومبورتمون يعني في السلوك ديالهم في التصرفات اللي داروا معاه. دونك سي ان كومبورتمون ديغرادون يعني نازل مال ايلوفي يعني ما مربيينش انسنسيبل يعني ما عندهمش يعني ما كيحسوش يعني انسنسيبل حتى عملوا معاها خايب. que pensez-vous de leur préoccupation؟ اش كيبان لكم في الانشغالات ديالهم حيت بقاو كيهضروا واحد الفتره شنو غادي يديروا يعني لي كارد كانوا كيهضروا بعضياتهم ملي غادي يشدوا داك المكافاه شنو غادي يديروا بداك الفلوس يعني الانشغالات ديالهم يعني داك الفلوس كامله فين غتمشي يعني للوازير ولا الرغبات ديالهم شنو بان لكم فيهم. دونك كانوا كيقولوا انهم غادي يمشيو وغادي ياكلوا غادي يشربوا غادي يديروا بزاف د الحاجات ولكن داكشي كامل كان تافه. Les préoccupations des gardes sont très basses يعني يعني طايحة الأرض يعني ما كانوش كيفكروا يعني عندهم داكشي تافه. ils font partie d'un univers يعني كانوا هما من واحد العالم dégradant un univers que méprise Antigone يعني كتحتقروا Antigone. c'est un monde matérialiste يعني كيفكروا غير في الماديات يعني واحد العالم مادي و il n'y a aucune aspiration à la gloire يعني ما عندهمش علاقه بالمجد ولا يتسماو حقوا شي حاجه. دونك عندهم كلشي كيهمهم غير الماده. ou se manifeste la vulgarité des gardes يعني manifeste يعني اين تتجلى فين كتبان لينا فين كتظهر لينا من خلال هاد لاسين لا vulgarité يعني vulgaire سوقيين la vulgarité des gardes انهم vulgaire لوزاج دو لونغ فاميليير. اولا كانوا كيستعملوا واحد اللغه فاميليير يعني اللي كنستعملوها كدارجه ديغرادونت فيزافي اودونتيغون يعني مع اونتيغون. que pensent les gardes à faire après leur récompense؟ فاش كانوا كيفكروا لي غارد من بعد المكافاه اللي غادي يشدوها. les gardes les gardes font leur travail d'une manière systématique يعني كيديروها بحال شي ماشين خدامين. ils ont un projet pour satisfaire les besoins يعني فاش كانوا كيفكروا هما في داك المكافاه واحد البروجي باش يديروا الرغبات ديالهم لي بوزوان اللي ياكلوا يديروا. دونك كانت عندنا في داك لاسين كيهضروا في داك لي بريوكيباسيون يعني الانشغالات ديالهم تافهه يعني ما داكشي بالنسبه لأنتيغون شي حاجه ابسورد يعني فريفول يعني تافهه. Les gardes font-ils part du monde du drame واش هما من العالم ديال الدرام ou celui de la tragédie ولا la tragédie؟ les gardes font partie de l'univers du drame هما من يعني من الدرام ماشي لا تراجيدي. حيت تراجيدي يعني كتعتبر يعني واحد لو جونغ نوبل واحد النوع ديال لي نوبل يعني النبلاء مي هما من دراما درام و هاد الدراما هادي ou domine les préoccupations matérialistes يعني من بين الدراما ان كاين عندنا الانشغالات الماديه لي زانتيري انديفيدويل يعني المصالح الشخصيه لي بليزير انستانكتيف اي لي زونفي يعني والرغبات ديال يعني الرغبات ديال كل شخص. هما كانوا كيهضروا غير على داك الشيء غادي نشدوا الفلوس غادي نديروا غنجيبوا لي فام. دونك كانوا كيهضروا غير في هذا الشيء اللي هو ماتيريال. دونك quel registre de langue s'exprime les gardes؟ لي غارد شنو هو لو نيفو دو لونغ يعني عندنا ثلاثه لي نيفو دو لونغ كورون فاميليي سوتوني. هما باش كانوا كيهضروا دونك كانوا كيهضروا بلونغاج بوبولير يعني شعبي. تريفيال يعني كانوا كيهضروا على الفاحشه. تريفيال يعني تافه. اي ارغوتيك يعني لارغون دارجه
car ils n'ont pas reçu d'instruction يعني حيت هما ما تلقاوش دراسة ما قاريينش. Où réside la grandeur tragique dans le texte فين كيبان لنا هاد la grandeur tragique dans le texte. Cette grandeur se manifeste dans le courage كان كيتجلى في الكوراج الشجاعة et la fierté والفخر et l'opposition d'Antigone face aux gardes يعني l'opposition يعني الضد ديال أنتيغون مع هادوك لي غارد يعني في كانت كتبان لا غروندور ديال تراجيدي يعني كيكون ليغو صافي ولا ليغوين عارف لو ديستان ديالو يعني معروفة النهاية. ريكابيتولاسيون يعني غادي نديرو واحد نعاودو هادشي باختصار كامل داكشي اللي درناه. Le dialogue entre Antigone et les gardes الحوار اللي دار ما بين أنتيغون و لي غارد illustre يعني كيبين لينا la vulgarité شي حاجة vulgaire سوقي de ces derniers يعني هما كان كيبينوا لنا أنهم vulgaire et la grandeur tragique d'Antigone يعني كان كيبين لنا أنتيغون يعني grandeur يعني في القمة. Après avoir accompli son geste ملي دارت لو جيست ديالها اللي هو لونتيرمون الدفن ديال سون فرير بولينيس لا جون في اتون افيدامون سون ديستان صافي بقات كتسنى القدر ديالها انها واخا لو روا انتردي ولكن هي ترانسغريسي يعني تجاوزات القانون ديالو اي ان نو برون لا بارول كو وهي ما هضره معاهم ماشي راضيه بهم ولكن ما كتهضر ما هضرات مع داك لي غارد elle ne prend la parole que pour éviter la bassesse دي غارد يعني هي ما هضرتش معاهم غير باش تقول له ما تشدنيش وانها ما راضياش بيه وانها كتحتقرو حتى هي دونك ماشي كتهضر معاهم باش تجمع معاهم ولا خايفه دونك هي هضرات غير بان قالت لهم انا غادي غير نقول له مو لاشي يعني ارخيني